السير في الحرم أجزأه ذلك. نعم، وتكون خفيفة. وهنا أيضا التيسير على الحجاج، مقصد التيسير ورفع الحرج في كل أفعال الحج والعبادات ظاهر، التوسعة على الطائفين والمصلين. ثم ذهب إلى الصفا، وهنا السعي بعد الطواف 7 أشواط يذهب إلى الصفا، فرقي الصفا. رقي ولا رقى؟ رقي، لأن رقي يعني صعد. أما رقى من الرقية، فليتنبه لهذا. قال حتى رقي الصفا صلى الله عليه وسلم، فقرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله، أبدأ بما بدأ الله به. ولهذا يسن أن يصعد إلى الصفا إذا تيسر، ويقرأ هذه الآية ويبدأ بالصفا لا بالمروة، تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم، فيرقى على الصفا ثم حتى يرى البيت ويستقبل القبلة ويوحد الله ويكبره، ثم يدعو 3 مرات، ثم ينزل في الوادي الذي هو المسعى، فإذا انصبت قدماه في بطن الوادي يعني وصل إلى العلمين، وهما علمان أخضران معروفان واضحان، فإنه إذا وصلها يسن له أن يسرع بين العلمين الأخضرين، وهذا للرجال فقط دون النساء. نعم، ويفعل على المروة كما فعل على الصفا. وهنا انتهت العمرة إذا انتهى من 7 أشواط في السعي، ثم انتهت العمرة يحلق إذا كان متمتعا يحلق. أما القارن والمفرد يحلق ولا ما يحلق؟ ما يحلق حتى ينتهي من النسك. وهذا دليل على أن أفضل الأنساك التمتع لفعله صلى الله عليه وسلم، ولندمه لما انتهى من المروة أمر الصحابة أن يحلقوا رؤوسهم، وهو لم يحلق لأنه ساق الهدي. وفيه جواز تحويل النسك، من كان قارن يستحب له أن يحوله إلى تمتع، وكذلك المفرد يستحب له أن يحوله إلى تمتع. وجواز فسخ الحج إلى العمرة، بل إن علي رضي الله عنه قال إهلالا بما أهل به رسولك صلى الله عليه وسلم. وفيه جواز تعليق الإحرام بإحرام الغير، وجواز الإحرام من غير تعيين النسك. قال جابر فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى فأهلوا بالحج. إذا جاء يوم التروية يوم 8 من ذي الحجة يستحب للحجاج أن يذهبوا إلى منى، وإن ذهبوا قبل أو ذهبوا مباشرة إلى عرفة، واليوم من كثرة الزحام والأعداد المليونية لا بأس أن يذهب الإنسان إلى عرفة مباشرة، لكن لو ذهب إلى منى فهو السنة، وهو الأفضل يوم 8 يصلي بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر قصرا بلا جمع، ثم يمكث حتى تطلع الشمس، فإذا زالت الشمس ذهب إلى عرفة من يوم 9، فيقف بعرفة ذلك الموقف العظيم ويكثر من ذكر الله. أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فوجد القبة عليه الصلاة والسلام قد ضربت له بنمرة، اللي فيه اليوم
مسجد نمرة اللي خطب فيه الخطيب يوم عرفة، هذا مسجد نمرة تراه من الحل. ثم بعد ما يكون في نمرة يدخل إلى عرفة ويبقى بها، يتأكد الحاج من حدود عرفة، لأن الحج عرفة، وفيه اليوم الدولة رعاها الله عملت الأعلام والحدود للحرم والحرمين والمشاعر المقدسة، ويبقى في عرفة إلى حفظكم الله غروب الشمس، ثم ينصرف منها إلى مزدلفة ويصلي فيها المغرب والعشاء وينام، لا يقوم الليل ولا يسهر، لأن وراءه يوم النحر عمل كبير، عنده النحر وعنده الرمي وعنده الحلق وعنده الطواف. فلهذا السنة أنه يبيت بمزدلفة، ويجوز أن يخرج منها من منتصف الليل من الساعة 12، وإن جلس إلى صلاة الفجر فهو أفضل. نعم. ثم بعد ذلك حفظكم الله ينفر إلى منى ويرمي جمرة العقبة ب7 حصيات، والنبي عليه الصلاة والسلام رماها ونادى بالناس: أيها الناس السكينة السكينة. فلا يجوز التزاحم ولا التدافع ولا إيذاء الناس بالسيارات ولا بأصوات المنبهات، لأننا في عبادة، يجب أن نستشعر الرحلة الإيمانية وأن نثري التجربة الإيمانية والتعبدية، فلا نخرج بكل أنساكنا إلى غير العبادة. ثم حفظكم الله ينحر النبي عليه الصلاة والسلام، نحر 63 بدنة، جاء ب100 بدنة، نحر 63 بيده الشريفة، ثم أعطى عليا فنحر ما بقي وأشركه في هديه. وهذا دليل على أن السنة أن يباشر الحاج هديه بنفسه، ولو أعطاه البنك اليوم، بنك مثلا البنك الإسلامي للتنمية والمصارف المعروفة التي تستقبل الهدي والأضحية والفدية وهي في مظلة مأمونة وموثوقة، فلا بأس في ذلك إن شاء الله. وجواز النيابة في النحر، النبي أناب عليا فيما بقي، ويسن أن يأكل منها، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ولم يرد في حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم حلق، لكنه ورد في أحاديث أخرى. ثم يحل إحرامه إذا فعل 2 من 3، وهو التحلل الأول، والتحلل الأكمل إذا فعل 3 أمور، ومنها الطواف بالبيت. وفي الحديث أيضا حديث جابر دلالة على أن السنة أن يكون الطواف بعد النحر إذا تيسر، ونحن لا نشق على الناس اليوم مع هذه الحملات والزحام والأعداد المليونية. والنبي عليه الصلاة والسلام ما سئل يوم النحر عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. فينبغي أن يكون شعار افعل ولا حرج شعارا ودثارا للحاج يتمثله في جميع مناسكه على ضوء السنة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل من الحجاج حجهم، وأن يجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا، وأن يحفظ أمنهم واستقرارهم، وأن يجعلهم مؤدين للحج بكل يسر وسهولة، وأن يكفيهم شر حاسديهم وحاقديهم الذين يريدون أن يستغلوا موسم الحج لغير ما شرع الله، إما الإخلال بالأمن أو الفوضى
أو المظاهرات أو رفع الشعارات أو الحج بلا تصريح أو أي ذلك من المخالفات الشرعية أو النظامية. نسأل الله أن يتقبل من الجميع صالح الأعمال، وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، وأن يحفظ الحجاج والمعتمرين بحفظه، وأن يكلأهم بعنايته ورعايته، إنه جواد كريم. وأن يجزي هذه الدولة المملكة العربية السعودية وقيادتها الرشيدة، أن يجزي خادم الحرمين الشريفين ويسبغ عليه لباس الصحة والعافية، وأن يجزيه وولي عهده على ما يقومون به من جهود في خدمة الحرمين وخدمة الحجاج والمعتمرين وقاصدي الحرمين الشريفين وزائريهما وضيوف الرحمن، وأن يجعل ذلك في موازين أعمالهم، وأن يوفق رجال أمننا، وأن يجزيهم على ما يقدمون من جهود في حفظ أمن الحجاج والمعتمرين، وأن يجزي المرابطين على ثغورنا وحدودنا، وأن ينصرهم بنصره، وأن يعيدهم إلى بلادهم سالمين غانمين. إن ربي خير مسؤول وأكرم مأمول، وأن يحفظ المسجد الأقصى، وأن ينصر إخواننا في فلسطين، وأن ينصر المستضعفين وينجيهم في غزة وفي كل مكان، إنه جواد كريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك